السلام عليكم، يا هلا فيكم بقناتي كبسة كوين. وصفتي اليوم واحدة من ألذ أنواع الحلويات اللي ممكن تجربوها، وهي كاسات الأوريو أو حلا أكواب الأوريو. الوصفة هذه ما بنحتاج فيها لا فرن ولا أي مصدر حرارة. كل اللي نحتاجه المكونات والخلاط أو محضرة الطعام. بس قبل ما أبدأ الفيديو، إذا أول مرة تشوفوا قناتي شرفوني بالاشتراك، وإذا عجبتكم الوصفة لا تنسوا اللايك والشير مع من تحبون. الحلا هذا هو عبارة عن طبقات، وأول طبقة راح نبدأ فيها هي طبقة بسكويت الأوريو مع القشطة. في البداية راح أخذ بسكويت الأوريو وأخلطه في محضرة الطعام بشكل ناعم، وبدون ما أشيل الكريمة اللي تكون بين حبات البسكويت. راح أخلطها بواسطة نبضات بهذا الشكل، ما يكون خلط مستمر، بواسطة نبضات بالخلاط لحد ما أوصل لدرجة النعومة المطلوبة. ممكن تشيلوا الكريمة اللي بالوسط وتحطوا حبات البسكويت في كيسة أو كيس بلاستيك يعني، وتطحنوها. هذا هو مستوى الطحن المطلوب زي ما تشوفوا. راح أشيل منه مقدار 3 ملاعق على جنب، لأني راح أستخدمه في الطبقة الثانية. والمطحون الباقي راح أفرغه في وعاء خلط زجاجي أو بلاستيك المتوفر عندكم، وأضيف له مقدار ملعقة طعام مليانة قشطة. راح أخلطهم مع بعض لحد ما يتجانسوا. ممكن تخلطوه في الخلاط، بس أنا ما حبيت إني أخلطه حتى ما يتعجن معايا أكثر، لأنه سرعة الخلاط بتكون أكبر طبيعي. فخلطته بيدي لحد ما تجانسوا وتماسك مطحون الأوريو بالقشطة. وهذا هو القوام اللي لازم نوصل له، يكون الخليط متماسك معانا بهذا الشكل. راح أوزعه في كاسات الحلا بالتساوي، وتقريبا سعة الكاسة الواحدة والكوب الواحد عندي 200 ملي. فنوزعه فيها بالتساوي ونضغط عليه لحد ما تتكون معانا طبقة مسطحة. طبعا ما أنسى أقول لكم إنه كل هذه المقادير راح أتركها لكم في صندوق الوصف تحت الفيديو. وهذا بيكون شكل الطبقة الأولى في الأكواب. راح أتركهم على جنب، يعني على الكاونتر حق المطبخ، وانتقل لتجهيز الطبقة الثانية. مقادير الطبقة الثانية: قشطة وجبن كريم ودريم ويب والأوريو المطحون اللي تركناه من الطبقة الأولى. راح أحط القشطة في الخلاط مع الجبن الكريمي، ممكن تستخدموا جبنة الكيري أو أي جبن يعجبكم، وراح أضيف لهم الدريم ويب وأخلط كل هذه المقادير مع بعض لحد ما يتجانسوا. ممكن تستخدموا الخلاط المضرب إذا حبيتوا، بس الخلاط هذا بالنسبة لي أسرع. راح أفرغ نصف الخليط هذا في وعاء خلط، وراح أحتفظ بالنصف الباقي على جنب. النصف الأول راح أسوي فيه الطبقة الثانية من الحلا، وراح أضيف لها مطحون الأوريو اللي احتفظنا فيه من الطبقة الأولى لما طحنا البسكويت، وراح أخلطه معاها لحد ما يتجانسوا تمام. هذا بيكون شكل الخليط للطبقة الثانية. راح أوزعها مباشرة على الطبقة الأولى في الأكواب، وأحاول أن تكون طبقات متساوية في الكمية. ممكن أنا استخدمت هنا الملعقة في توزيع الخليط، ممكن تستخدموا كيس الكريمة إذا حبيتوا توزعوها بمقدار متساوي أكثر، ويسهل عليكم توزيعها بصورة أكبر. بعد ما وزعت الخليط في الكاسات راح أخبط فيهم على الطاولة بشكل خفيف حتى تتساوى عندي الطبقة وتصير مسطحة. لاحظوا معاي كيف صارت، هذا هو المطلوب. بعد ما انتهيت من مساواة الطبقات في الأكواب راح أضيف الطبقة الثالثة، ومقاديرها هي القشطة والجبن الكريمي والدريم ويب. طبعا الخليط أنا محتفظة فيه من الجزء الأول لما قسمته لنصين وخلطت مع الجزء الأول مطحون بسكويت الأوريو وأضفته في الطبقة الثانية. هذا الجزء الثاني أو النص الثاني من الخليط راح أضيفه للطبقة الثالثة زي ما هو بدون أي إضافات. بنفس الطريقة راح أضيفه بملعقة أو بواسطة كيس الكريمة،
ونسوي الطبقات بنفس الطريقة، نخبط فيها على الطاولة والكاونتر بشكل خفيف لحد ما يتساوى سطحها وتنفرد بشكل مرتب. وهذا هو شكل الحلا في الكاسات. حاولوا قد ما تقدروا تكون الطبقات متساوية. راح نتركهم على جنب وننتقل لتجهيز الطبقة الرابعة والأخيرة. مقادير الطبقة الرابعة: جالكسي وقهوة وقشطة وكاكاو. راح أضيف الجالكسي والقهوة وأحطهم في حمام مائي لحد ما يذوب الجالكسي معانا وتذوب فيه القهوة. أنا استخدمت هنا قهوة سريعة الذوبان. بعدها راح أضيف لهم مقدار القشطة اللي استخدمناه في الطبقة الأولى. لو بتلاحظوا أنا أخذت بس ملعقة واحدة من علبة القشطة وأضفتها المطحون الأوريو. المتبقي منها راح أضيفه للطبقة الأخيرة اللي هي طبقة الجالكسي. راح أضيف لهم في النهاية مقدار ملعقتين من الكاكاو البودرة، طبعا كاكاو خام بودرة حتى يخفف عندي من مذاق الحلا في شوكولاتة الجالكسي. وهذا هو القوام النهائي للخليط، بيكون سائل معانا شويتين. راح أوزعه على كل الأكواب بالتساوي. طبعا راح نوزعه بنفس الطريقة اللي وزعنا فيها الطبقة الثانية والثالثة. وفي آخر خطوة والتزيين أكواب الحلا، أنا أضفت على الوجه حبات من بسكويت الأوريو وضغطت عليهم شويتين لحد ما مسكوا في الطبقة الأخيرة. وحطيت الحلا في الثلاجة من 4 إلى 6 ساعات حتى يبرد ويتماسك. وهذا شكلهم بعد ما طلعتهم مباشرة. كل ما طالت مدة بقاء الحلا هذا في الثلاجة بيكون معاكم مذاقه أفضل. والطبقة الأخيرة اللي هي طبقة الجالكسي راح تكون متماسكة أكثر. وبالنسبة لحبات الأوريو اللي حطيناها على الوجه، بدل ما تكون معاكم ناشفة وبتنكسر، راح تتشرب من رطوبة الطبقة الرابعة وتصير معاكم طرية أكثر. وبصراحة هذا الحلا إذا جازت تسميته ممكن نسميه طبقات السعادة، لأنه بجد لذيذ وطعمه في المخ. ممكن ما أقدر أوصف لكم يعني كمية اللذاذة اللي بتحسوا فيها لما تاكلوه. ممكن تسووه في صينية كبيرة يعني ويتقطع ويتقدم في صحون فردية، بس تقديمه في الكاسات بيكون شيك أكثر. الحلو والمميز في الحلا هذا إنه في مثل أجواءنا الشتوية هذه، وبما إنه الجو بارد ممكن تطلعوه من الثلاجة وتتركوه لحد ما يصير بدرجة حرارة الغرفة وتاكلوه. وعليكم بالعافية. وبكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. أتمنى تكون الوصفة عجبتكم ونالت على استحسانكم، وأشوفكم إن شاء الله في الفيديو القادم.